مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ومرحبا بكم. الكنز هو مجموعة من المواد والأشياء الثمينة تكون عادة مخبأة أو ضائعة، ويعرف الكنز في علم الآثار بكونه اكتشافا يحتوي على قطعتين نقديتين على الأقل في مكان واحد. إن طريقة معرفة مكان الكنوز ليس بالأمر السهل والهين، والحصول على الكنوز التي تكون في الغالب مدفونة تحت الأرض أو في مغارات أو سراديب بصورة غريبة يصعب الوصول إليها، ولا يمكن أن تلاحظ أثره أو تراه بالعين المجردة بسهولة. لقد تم دفن الكنوز منذ قديم الزمان، والتي قد تكون لحضارات أو أشخاص عاشت ربما منذ مئات بل آلاف السنين. استطاع بعض الأشخاص اكتشافها بطرق مختلفة أو من خلال العلم الحديث، كالأجهزة التي صنعت لغرض البحث والاكتشاف. هناك طرق كثيرة تتحدث عن إمكانية تحديد ومعرفة مكان الكنوز المخفية، ولكن للأسف كل ذلك تسويق لمشاريع النصب والاحتيال. فكم خدع الناس في هذا الباب، لأنه باب الطمع، وهو باب درب يعج بالنصابين المتربصين. فإن لكل نصاب وسامه في درجة النصب وقوة الخداع. وكان آخر نصاب سمعت عنه فعلته، وهي بعد أن استدعي كشيخ أو فقيه كما يسميه أهل المغرب، استدعي لاستخراج كنز مزعوم لأحد أعضاء الفريق، وحتى يحبك الخطة طالبهم بثمن البخور الذي كان تقريبا ثمنه 5000 دولار. غاب ثم عاد ببخور مزعوم، فقال للمجموعة: أنا آتيكم به قبل أن تقوموا من مقامكم، وإني عليه لقوي أمين. أمرهم أن يأتوه بجرة فارغة، ثم أخذ يقرأ القرآن، ولم يقرأ غير القرآن. يا للعجب، ما هي إلا برهة من الزمن ووقعت المفاجأة. لقد بدأت القطع النقدية الذهبية تصب في الجرة صبا، فانبهر الحاضرون، والشيخ يقرأ مستمرا بعد ذلك، ثم توقف عن القراءة وأخذ في الدعاء، فطال المقام حتى أثقل عليهم. بعد ذلك توقف ثم سأله أحد الحاضرين: هل يمكنني أن أمسك هذا الخير بيدي؟ فقال له: لا مانع، قلبه كيف تشاء، فهو رزقكم. بعد أن تأكدوا من أنهم يعيشون أسعد لحظاتهم، قال لهم: ولكن لا يمكنكم أخذه إلا بعد أن أثبته لكم حتى لا يستحيل ويصير مسخا. قالوا: وما الحيلة يا شيخ؟ قال: البخور. البخور. كم ثمن البخور يا مولانا؟ كان الجواب صادما: إنه 50,000 دولار. وقعت الصدمة كالفأس في رؤوسهم، ثم قالوا: ولم لا تتكلف أنت بكل شيء، ثم خذ ما صرفته على التثبيت من الكنز. فقال مساعده: إن الشيخ لا يأخذ من هذه الأموال شيئا، لذلك هو يأخذ نصيبه ابتداء، ولا يأخذه إلا نقدا قبل أي عمل. فشك الأشخاص في هذا الأمر، ثم بنوا له مصيدة بعد أن أظهروا له الطاعة، ثم غرروا به فلعله رد إليهم ما سرقه منهم. إن هذه القصة واقعية، وهناك العديد والعديد من هذه القصص. إن هؤلاء الدجالين
يستهدفون فئة معينة لا يهمها أمر عقيدتها ولا أمر دينها، فالكنز عندهم هو الهدف، ولا يهتمون بالوسيلة والطريقة حتى ولو كانت كفرا. هؤلاء خطر على الناس وخطر على الدين. تجدهم دائما ما يمجدون السحرة والدجالين، ولكن يقعون دائما بين براثين النصابين المحترفين. هؤلاء الأوباش لم يصلوا إلى السحرة بعد، بل أكاد أجزم أن السحرة في المغرب مثلا لم يبق منهم إلا الاسم. هؤلاء كانوا يتعلمون السحر بقواعده. غالب أصول مدرسة السحر عندهم لا توضع في الكتب أبدا، بل يتوارثونها بطرق مشفرة حتى يبقى ما عندهم له قيمة ولا تطاله غائلة العوام فيصير في مهب الريح. فجل هؤلاء قضوا وهلكوا، ولم يبق منهم إلا بعض مقلديهم، والذين جمعوا اسم السحر والنيرنجات في مفهوم واحد، فأظهروا لمن يقدسهم بعض خوارقهم فازدادوا بهم ولهم إيمانا. ولا يمكن للعامي أن يعرف دهاليز الأمور في هذا الباب، سيما وأن الطمع ران فوق عينيه وعقله وفطرته. ألا ترى أيها الغبي أنه لو كان الساحر المزعوم يستطيع أن يحضر الكنوز إلى موطئ قدميك، فإنه أحرى به ألا يشركك في بحبوحته التي كفر بالله من أجلها. لست هنا لأقول أنه لا يستطيع الساحر إخراج كنز من تحت الأرض دون لمسه بيده، هذا يحدث لا محالة، ولكن هذا الصنف من السحرة لا يشرك عامة الناس في عمله ونتيجته، فهو مستغن عن العامة بالشياطين. وأما من يعالق العامة منهم ويشرف معهم على العمل فهو نصاب لا علاقة له باستخراج الكنوز، أو بالأحرى هو مغامر مقامر ونصاب ماهر، لا يستند في عمله على أساس علوم السحر، بل ينتحل شخصية ووظيفة الفقيه بعلم السحر والعياذ بالله. وهذا الصنف هو الموجود اليوم في الساحة، لهم أنصار ودعاة ومزينون ومذيعون ومزخرفون، يزخرفون لهم أفعالهم من شياطين الإنس الذين لا يرون في التضحية بالإيمان والإسلام عائقا دون الوصول إلى بريق الذهب الأصفر. لو قلت لهم إن هذا ساحر لتآمروا عليك وأخرجوك من دائرتهم، ولو قلت لهم إن هذا نصاب لاتهموك بقلة الفهم وضعف النية، وسوف يعرف شيخهم المزعوم ذلك من خلالهم، ثم يقول لكم إن فلانا لا يؤمن بنا فلا تتركوه يعبث معنا، ليصرف بذلك عقولهم إليه فلا يتمكن العقل الحي من النطق، فيتم النصب والاحتيال في أفضل الظروف الممكنة، ولا يمكن خلو الدنيا من المغفلين، لأن دورة الحياة بين آكل ومأكول. إذا كنت من الناس الذين يحبون البحث والاكتشاف ويحبون مجال التنقيب عن الآثار والكنوز، فهذه بعض الطرق والأساليب والأفكار التي يمكن أن تساعدك. أولا، التوكل على الله دون أحد سواه. ثانيا، اختيار ميدان العمل بعناية تامة في البداية قبل القيام بعملية البحث.
يجب عليك اختيار الأماكن والمواقع المناسبة مثل الأماكن القديمة والأماكن المهجورة منذ مدة طويلة، خصوصا في المناطق الريفية والجبال الموجودة في تلك المناطق التي ما زالت تعيش بصورة غير متحضرة جدا ولم يتم اكتشاف مناطقها بالكامل، فهي على الأرجح لا تزال عذراء. أما بالنسبة للمدن الكبيرة فهي تنقسم إلى قسمين من حيث وجود المدفونات الثمينة. القسم الأول تلك المدفونات التي طالها العمران فصارت تحت الطرق المعبدة بالأساليب الحديثة أو تحت البنايات، فهذه أصبحت شبه ممنوعة بسبب صعوبة معرفة مكانها وبسبب صعوبة الحصول عليها. وأما القسم الثاني فهو يتعلق بنوع المدن، فإن كانت المدينة مدينة قديمة عتيقة فهي ولا بد كانت مقصدا للراغبين في القدوم إليها، فيجب دراسة تاريخ المدينة بطريقة خاصة، وهي دراسة تواريخ حروبها وأماكن مرور تجارها والإحاطة بالطرق والممرات القديمة التي كانت تؤدي إليها، والبحث عن أماكن الماء القديمة التي تنسب إليها، فهي مظنة لوجود دفائنها وخيراتها. ثالثا، الاستعانة ببعض الأدلة. الاستعانة ببعض الأدلة مثل الأدوات القديمة أو الرسومات التي تكون منقوشة في مكان معين أو على الجدران مثلا أو على الأحجار، وكذلك الخرائط والمخطوطات، وهي طريقة يستخدمها الباحثون والخبراء في اكتشاف أماكن الكنوز المخفية، ولكن تكمن المشكلة في صعوبة إيجاد هذه الخرائط لأنها تمثل الكنز نفسه، والخرائط تتعدد في أساليب شكلها وفي مضمونها، فهناك الخرائط الحجرية والخرائط الورقية والخرائط التي كتبت على رق الحيوانات وجلودها، وهناك الخرائط المنقوشة على النحاس والمعادن. وأما مضمون الخرائط فقد يكون مكتوبا بالرموز أو بالحروف، وقد يكون مكتوبا باللغات القديمة مثل السريالية أو المسمارية، كما تختلف الخرائط باختلاف الأمصار والجهات. سؤال يراودنا: هل جميع الكنوز مرصودة؟ الجواب هو طبعا لا، والدليل هو أن جل الغربيين ليس عندهم فكرة أبدا عن وجود الرصد، لأنهم بكل بساطة لا يجدون شيئا عندما يحصلون على كنوزهم، فقط يجدون الذهب. الآن قد يأتي شخص يقول: أنا لقد أخبرني من أثق به أنهم تصادموا مع الرصد عند حفرهم لمكان به كنز. الجواب: لو سألت هذا الشخص هل كان معكم شيخ في ذلك، سوف يكون الجواب نعم، أنا متأكد من ذلك. وهنا نعود من حيث بدأنا، إن وجود دجال بينهم هو بمثابة الجاسوس بالنسبة للشياطين المتسكعة التي تبحث عن عمل سوف تطمعهم ثم تخوفهم ثم تحوز عليهم في شباك الشرك بالله تعالى بعد قراءة العزائم الشركية والتي لا داعي لها أصلا في ذلك المكان. فالشيخ الملعون هو من استجمع عليكم أصحابه الغائبين، ولو أنهم أخلوا عقولهم وقلوبهم من الرهبة والخوف من الشياطين وعمروها بالطمأنينة بالله والتوكل عليه لما رأوا شيئا أبدا. وهذا الرصد لا يكون عادة إلا على الكنوز الضخمة إن وجد، وغالبا
يكون بسبب الجن دون أن يطلب الإنس منهم ذلك، فقد قال الله عز وجل: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. الآية. فلفظ الناس يشمل الجنة والناس، لقوله تعالى: قل أعوذ برب الناس، إلى قوله تعالى: من الجنة والناس. والسؤال المطروح الآن: إذا كان الدفين مرصودا، فكيف يتم تعطيل الرصد دون الاستعانة بالشرك؟ الجواب: إن بعض الدفائن لا يمكن أخذها أبدا، لأنها صارت ملكا لأشخاص آخرين من عالم آخر، وهذا النوع الذي يسمونه بالمنظور، لأنك ربما تصل إليه بناظريك، ولكن لن تبلغه براحتيك أبدا. وأما ما كان دونه فهو ما يمكن أخذه بالمقابل، إما بالشرك بالله تعالى، وإما بإزهاق الأرواح البريئة، وهذا النوع عادة لا يفتح إلا بعد الإتيان بطقوس الشرك المغلظة أو سفك الدماء وإزهاق الأرواح، وربما فعلهما معا، نسأل الله السلامة والعافية. أما ما دون ذلك من هذه الأحوال فهو يبطل بالشرك والعزائم الشيطانية، ويبطل أيضا بالقرآن والآذان، فاختر لنفسك الكفر أو الإيمان. ولكن الغالبية الساحقة من هذه الدفائن ليس عليها رصد أو جن، تعلم هذا. وما ذكرته فهو أمور نادرة جدا، اللهم إلا ما ذكرته من استحضار للشياطين من قبل إخوانهم شياطين الإنس، وإلا فالمكان فارغ ليس فيه شيء، بل إن غالبية الأماكن قد تكون فارغة حتى من الكنز نفسه، ولكن الشيخ الشيطان الحقيقي يستدعي إليها أصحابه وإخوانه الشياطين ليتم إضلال أولئك الأوباش الذين أصم الطمع آذانهم وغشي الجهل عقولهم. إذا أعجبك المحتوى وكنت أول مرة تشاهدنا، فاضغط على زر الاشتراك حتى تنضم إلينا في قناة ترميم الواقع. مشاهدين الكرام، إلى هنا تنتهي هذه المادة، لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم.